تولع الدنيا كلها، انا واهدافي ونقطه ومن اول السطر. اكتشفت ان انا هقف قدام ربنا لوحدي، واكتشفت ان الورقه اللي انا كاتبها دي انا المسؤول ان انا احققها لوحدي، واكتشفت ان مفيش حد هيدفع الثمن غيري، واكتشفت لما بتحط في مواقف صعبه مفيش حد بيقف جنبي غير نفسي. انا اسف. فنصيحه مني ليك، عايز الدنيا تبقى حلوه؟ اولا تطرد بعض الناس اللي ممكن تكون مبوظه لك الدنيا في دماغك. طب دي معايا في البيت، ما تديلهمش مساحه في عقلك. يعني حاول تسد ودانك عن الكلام على قد ما تقدر، على قد ما تقدر، وما تاخدش بالكلام، واي كلام يتقال دخل من هنا وطلع من الناحيه الثانيه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وأحسن حال. وحشتوني من آخر فيديو نزلته معاكم، بحبكم في الله، ربنا ما يحرمني أبدا منكم يا رب، تفضلوا كده دايما منورين حياتي. أخيرا يا بنات، أخيرا الشاشة بعد شهور وهي عطلانة وبعتنا نصلحها ومش عارفة ايه، وما كانش فيه قطع غير متوفرة ليها. الحمد لله اتصلحت، والنهاردة ايه جابوها لنا كده. طبعا شفتها في الكرتونه فقلت ام يوسف ربنا فتح عليها من واسع واشترت شاشه. يا رب يا رب يكرمنا انا وانت يا رب، اللهم امين. لا بس انا كنت وديتها للراجل تتصلح، كنت شايله الكرتونه بتاعتها محتفظه بيها، فوديتها بالكرتونه بتاعتها علشان ايه ما تتكسرش، يعني هم مودينها او هم جايبينها في الطريق وكده. المهم يا بنات، هنا كان سيف بيقول لي ماما هنركبها نجربها كده عشان نشوفها يعني شغاله ولا لا، فبقول له استنى نمسحها يا ابني، نمسحها وننضفها. قال لي ماما هنجربها بس ما ممكن ما تشتغلش، حتى يعني من استعجاله نفضها على الكنب. بقول له يا سيف حرام عليك، انا الكنب منفضاه وعامله. يا ماما خلاص يا ماما بص هم مستعجلين، هم متحمسين عايزين يشغلوها. بجد يا بنات يعني كانت مخليه البيت هس كده ملوش حس. اي نعم مش بنتابع عليها مسلسلات ولا افلام ولا برامج، انتوا عارفين دلوقتي ان مفيش حد بيقعد قدام تلفزيون، بس كنا بنشغلها تحس ان هي يعني عامله حس للبيت كده. كنت بشغلها دايما على القرآن الكريم، فكنت مفتقداها، مكانها كان فاضي. مكانها فاضي ومفيش حاجه عبت مكانها في غيابها. اللهم صل على سيدنا الحبيب المصطفى. ركبناها كده، كان سيف هنا بيركبها ويجربها تمام عشان بس نطمن يعني ان هي اشتغلت. يعني الراجل اللي صلحها لنا شغاله تمام، بس ما جربناهاش عنده، اديها لنا على طول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كان في برضو كام كومنت كده بيقول لي انقلي الشاشة دي في الصالة عند الركنة. عايزة اقول لكم ان هي هناك انا عاملة ديكور كده للشاشة من الفيوتك تمام، عاملة شكل كده ديكوري، فالشاشة دي لو اتحطت فيها تبقى صغيرة خالص مش باينة، والحيطة كبيرة فهتبقى مش باينة، ويعني هي فعلا صغيرة. فانا ان شاء الله بإذن الله هخلي دي مكانها، حتى لو مستقبليا جبت سفرة في المكان ده هخلي الشاشة في المكان ده موجودة مكانها، يعني علشان اللي يكون بياكل او كده يكون مشغل قدامه حاجة يسمع فيها. وان شاء الله ان شاء الله يا رب بإذن واحد احد، بإذن واحد احد ربنا يكرمني واشتري شاشة كبيرة تمام 52 55 60 بوصة ممكن كده ان شاء الله باذن الله تعالى. انا بطمح للاكبر عشان ان شاء الله احنا نستاهل احسن حاجه ونستاهل اكبر حاجه، وطموحاتنا تبقى اكبر من حتى امكانياتنا. فان شاء الله باذن الله اشتري شاشه كبيره واحطها في الصاله اللي عند الركن باذن الله، السنه دي بعد سنه بعد 2 بعد 10، بس مش هتنزل عنها، يعني مش هشتري عادي اوريدي اول ما غير شاشه كده مفيش مشكله لحد ما اشتري الشاشه الكبيره بالمره. ايه رايكم؟ هتقولي اتنيلي عليكم على خيبتك، وانت قادره تجيبي الصغيره ما تجيبي الكبيره، اسكتي بقى. حاضر هسكت. اللهم صل على سيدنا الحبيب المصطفى. كان هنا لسه الاشاره ما ظبطتش، قلت لسيف اظبط الاشاره من سلك الدش، يعني لان هي الشاشه يعني اشتغلت طالما نورت معانا فهي كده اشتغلت، فاحنا نظبط بس الاشاره بتاعت الريسيفر. اللهم صل على سيدنا النبي. طبعا كل الاسلاك دي هجمعها والمها واظبطها بس لما نطمن الاول ان هي اشتغلت. كمان برضو الريموت اللي جاي وراها متغير، مش ريموت الشاشه ده، بقول لسيف ده مش بيشتغل مش بيحرك خالص. يقول لي لا يا ماما هو يا حبيبي انا بقلب عليه يعني بضغط بطلع انزل على القنوات مش متحركه، يقول لي يا ماما هو، وبيجادل معايا. طب انا مش شايفه اي تغيير في الرقم اللي موجود على الريسيفر. يقولي لا اهو اتغير يا ابني، ما هو ثابت على 33. يقول لي اتغير. المهم برضو ايه مصر يعني لحد ما جبت الريموت الشاشه التاني، يعني ريموت غير ده، ورحت جلبنا بيه راح اشتغلت على طول. الحمد لله رب العالمين. طبعا اول حاجه اول ما شغلتها على القرآن الكريم، قناه المجد للقرآن الكريم دي من احب القنوات ليا، لان دايما بشغل عليها خاصه الصبحيه وانا بحضر في المطبخ بغسل مواعين بحضر اكل الكلام ده كله، ببقى مشغلاه وبرتل او بردد مع القارئ
فبحس ان لا، بحس بونس وطمأنينة. وهم طبعا اول حاجة دوروا عليها ايه؟ قناة الكرتون، لولي ولا اسمها ايه، لولو دي ولا ايه. المهم ان هم فضلوا يدوروا على الكرتون. صراحة ما اكدبش عليكم، انا طفلة شوية، فاول ما جابوا اللي هي قناة كرتونيتو بالعربي دي ولا اسمها ايه اللي هو بتاع الدببة وبتاع نسيت اسمهم، الكرتون الحلو ده. تمام، انا بعشق الكرتون ده، انا طفله انا بضعف قدام. انا لو بعمل اكل وشفت الكرتون ده سمعت ان هو شغال، بسيب تحضير الاكل وبقعد اسمعه قسما بالله. فهم جابوها فقلت خلاص سيبوها كده. بس ايه، انا كنت بشوف الاول القنوات اللي شغاله والقنوات اللي متشفره والكلام ده كله، بطمن يعني، وبعدين هنرجع على قناه الكرتون تاني. المهم يا بنات، هنا الدنيا نظيفه وزي الفل. بس هنا ان شاء الله باذن الله تعالى هرجع الستاره اللي كنت حطاها على دخله المطبخ، لان الفتره اللي كانت الشاشه مش موجوده فيها ما كانش حد بيوجد هنا، فانا كنت سايبه المكان من غير ستاره عادي يعني، مفيش حد جه قصادي. انما دلوقتي بما ان الشاشه ركبت، فهيبقوا كلهم مقيمين في الصالة هنا، كلهم أبو يوسف الأولاد كلهم هيبقوا مقيمين هنا. فالمطبخ مكشوف، والمنطقة اللي هنا الحمام عزكم الله مكشوفة. طبعا الكرتونة دي هطلعها أشيلها برضو، عشان لا قدر الله لا قدر الله بعد الشر لو حصل إن هي عطلت تاني أو حاجة، يبقى في كرتونة أشيلها فيها وهي راح تتصلح. تمام، فسايباها كده لحد ان شاء الله مشيلها وارجعها مكانها. اللهم صل على سيدنا النبي. فالمكان المطبخ هنا مفتوح او مكشوف كده للي قاعد بره، فانا هرجع الستاره تاني. اي نعم كده مديه وسع، بس الستاره لما بركبها بحس بخصوصيه اكتر. انا بكون بحضر اكل بصور، ما بكونش مكشوفه للي بره، للي قاعد قدام التلفزيون. اللهم صل على سيدنا الحبيب المصطفى. خلاص الحمد لله نفسيتنا ارتاحت وركبنا الشاشة والأمور تمام، اللهم لك الحمد يا رب. أي نعم غابت عننا شهور، بس في الآخر ركبناها وصلحناها. وده الطبيعي على فكرة، الراجل المصري عامة بطبعه بيحب التأني وربنا مديله ما شاء الله كتلة صبر غير طبيعية. يعني انا كست لو متاح لي ان انا اطلع واروح ادور واروح اصلح واروح ابص على الحاجه بتاعتي وادور عليها والكلام ده كله، انا ممكن اصلحها في نفس الساعه اللي انا وديتها فيها. يعني ده احنا الستات كده منجزين، بنحب الانجاز. لكن الراجل يقول لك خلاص بكره اروح اشوف له، بكره هسال عليها، بكره مثلا محتاج فلوس عشان تصلحها، بكره اروح اديله جزء من الفلوس عشان يبدا يصلح فيها. بكره ده بمثابه اسبوع، فبكره يجيب بكره، بكره يجيب بكره، لحد ما اخدت اسبوع ثم شهور. المهم ان هي اتصلحت. ما نبقاش يعني انا ما بقاش ست مفتريه ولا كاكه ورغايه كتير ونوجع الراجل وافضل اقول وانكر خيره. لا بصراحه صلحها بعد كام شهر، بس اتصلحت برضه اللهم صل على سيدنا النبي. وعلى فكره مش مشكلتي انا بس، دي مشكلتنا كلنا يعني، وباجماع اكيد في الكومنتات الاقي اجماع على الموضوع ده. اللهم صل عليك يا حبيبي يا رسول الله. عندي تحضير غدا النهارده، وفي شويه مواعين صغنطتين كده حلوين كده كيوت كده في الحوض نغسلهم، لان انا بقول عليهم بدلعهم ليه، لانهم صغيرين فعلا، مش كميه المواعين المعتاده اللي احنا بنغسلها مع بعض. هغسلهم وانضفهم كده عشان ابدا احضر الغدا. هنعمل غدوه حلوه، وكمان هتكلم معاكم النهارده في الاير فراير ومشاكلها، لان في كان تعليق ام يوسف انا عملت البطاطس وطلعت ناشفه ومجلده، ومع انها اخدت ساعه وعلى برنامج اللي هو بتاع جالي البطاطس وبرده ما طلعتش حلوه. عايزه اقول لك صاحبه الكومنت دي ان ممكن تكون نوع البطاطس مش بطاطس جاليه، فمش هتجرمش معاكي كده وتبقى طريه من جوه، ممكن تبقى تلاقيها طريه كده ومجلده، لان هي مش بطاطس جاليه، نوعها مش كويس. تاني حاجه ممكن انت تكوني حاطه كميه كبيره ومش حاطه عليها بخه زيت، لازم تبخيها كده بختين 3 زيت. اشتري الديسبنسر بتاع الزيت بجد حلو جدا موفر، وكمان بيوزع الزيت حلو يعني، هو مش غالي، سعره تقريبا 25 جنيه السعر الديسبنسر بتاع الزيت. فهتلاقي ان هو يعني يوزع لك الزيت حلو، وكمان ايه موفر، ما يخليكيش تحطي كميه زيت كتيره. تاني حاجه عايزه اقول لك عن تجربه، والنصيحة دي برضه أخدتها من حد يعني قريب مني كده، واختي ليا ربنا يبارك في عمرها يا رب. كانت نصحتني ان الاير فراير او الفرن الكهرباء ما اشتغلش عليهم وهما باردين. يعني هو انا اجهز الحاجه اروح احطها واروح مولعه الفرن او الاير فراير، هتاخد معانا وقت ومش هتسخن السخونيه او درجه الحراره المطلوبه. فقالت لي اعملي ايه يا ام يوسف، يعني انت هتشغلي الاير فراير تمام، شغليه على البرنامج مثلا اللي انت تشغليه، خبز جالي تحمير اي برنامج، انا ما بعترفش بالبرامج دي، انا بشغله على اي برنامج وبمد الوقت يعني براحتي، بفتح الاقي الحاجه ما استوتش بزود وقت عادي.
المهم ان انت بتشغلي البرنامج اللي انت هتشتغلي عليه وانت بتحضري الحاجه، يعني وانت بتقشري البطاطس كنت تكوني مشغله الاير فراير على بال ما تخلصي تقشير بطاطس وغسلها والكلام ده كله، بتحطيها بتبقى الاير فراير سخن معاكي، فده بيخلي لك الحاجه اللي انت بتعمليها مجرمشه من بره كريسبي خالص من بره، ومن جوه بتبقى طريه. تمام. انا عايزه اقول لك ان انا برضو اول مره عملت البطاطس في الاير فراير، وكانت اول استعمال ليا، كنت منبهرة انبهار غير طبيعي. بطاطس كان لونها أصفر ذهبي ومن غير زيت وخفيفة، ومن بره كريسبي ومن جوه عاملة زي الزبدة. كنت منبهرة، بقول ده انا ما كنتش باكل بطاطس قبل ده انا ازاي كنت بقى يعني بطاطس بنجليها مهما كانت مش زي دي. بس جيت تاني مرة وبثقة وبكل ثقة عملت البطاطس وحطيتها، ومنتظرة بقى ان انا اطلعها زي المرة الاولانية. طلعت البطاطس بنفس الصورة اللي انت قلت عليها، بطاطس مش مستوية كويس، مجلدة وناشفة ومش حلوة بالمرة. تمام. فما اقولش ان العيب من الاير فراير، لا، كانت العيب من البطاطس، من نوعية البطاطس اللي انا كنت عاملاها. انما انا جربت بصراحه تحمير فراخ، شوي الفراخ من البدايه للنهايه، يعني تكوني متبله الفراخ وتحطي فيها، تحمري بانيه، تعملي بتنجان وبطاطس وفلفل. انا عملت قبل كده معاكم على القناه في الاير فراير، وبعدين كنت عملت الصلصه بتاعت مسجه ورحت ضفتهم عليه، يعني لا بجد تحفه. والنهارده بقى هعمله معاكم في البطاطا، هنشوي فيه بطاطا. انا على فكره شويت بطاطا في الاير فراير قبل كده، وحتى مس سماح طبعا بقدم لها احلى تحيه، ومنوراني دايما، ربنا ما يحرمني ابدا منك ولا من تعليقاتك الحلوه اللي بتسيبها لي على كل فيديو. مس سماح كانت بتقول لي يا ام يوسف البطاطا اعملها على برنامج ايه، لان انا عايزه اعملها، شفتك عاملاها عندك على القناه وعايزه اعملها. فانا كتبت لها في الكومنت ان انا بعملها على برنامج اللي هو بتاع جلي البطاطس، او برنامج الخبز، يعني بتاع الخبز برضو، سواء ده او ده. وبعملها لفتره طويله، يعني بعملها بحط لها مده ساعه، وبعد الساعه بختبرها، لو ما استوتش بديها كمان بزود لها 30 دقيقه كمان. بس انا قلت لكم في ملحوظه انا لاحظتها عندي في الاير فراير بتاعي، هو الوقت بيعدي فيه بسرعه. يعني انا ببقى حاطه التايمر بتاعه على كام، على نص ساعة، بحس انه على 20 دقيقة بيفصل، او بتعدي الوقت بسرعة، يعني بحس الدقيقة مش 60 ثانية فيه. فمش عارفة هو في كله كده ولا عندي انا بس طبعا ده موضوع مش ما يشغلنيش، ليه؟ لان انا بتحكم، انا المتحكمه في الوقت. بفتح لقيت الحاجه ما استوتش بزود الوقت عادي وخلاص. اما درجات الحراره فعايزه اقول لكم ان كل حاجه بسويها على درجه حراره 200 اللي هي اعلى درجه، لان انا عارفه متيقنه ان الحاجه لما بتحطيها على درجه حراره عاليه بتستوي، وبتبقى محافظه على كده، بتبقى حاجه جوسي كده ومحافظه على العصاره بتاعتها وما بتنشفش معاكي. لكن لما بتسوي على درجه حراره هاديه الحاجه بتتمص كده وبتبقى ناشفه ومش بتبقى حلوه. فانا بسوي كل حاجه على درجه حراره 200، الا طبعا لو كيكات او حاجات زي كده. حتى والله الفطير المشلتت انا لما عملته في الاير فراير كنت عاملاه على درجه حراره 200. اللهم بارك اللهم بارك، الفطيره اللي عملتها في الاير فراير كانت احلى مليون مره من اللي انا عاملاها في الفرن الغاز. تمام. بس كانت مشكلته في ايه اللي انا قلت لكم، ان هو هتعملي فطيره بفطيره وهتستنى عليها لان هي بتاخد وقت، لكن احنا بنحب الانجاز وبنحب نعمل كميه كبيره في وقت واحد، فعشان كده بنعمل دايما في الفرن الغاز. البطاطا كنت غسلتها حلو كده بالفرشه عشان لو فيها طينه او اتربه او رمله، وبعد كده جبتها حطيت الفراير غسلته حلو برضو، رحت حطيتها بتديها فتحتين كده بالسكينه عشان تستوي معايا اسرع. حطيت الكميه كلها. انا قلت ايه الهبل اللي انت بتعمليه ده، كميه كبيره، بس هو الساعه بتاعته كبيره يعني. بس قلت يعني المفروض كنت خليت الكميه اقل من كده شويه، بس والله ظبطت معايا وطلعت زي الفل. حطيت لهم نص كوبايه ميه عشان اساعد ان البطاطا البخار اللي طالع منها يسويها فتستوي معايا اسرع، يعني هي هتتشوي تبقى بطاطا مشويه، بس البخار في الاول بيساعدها ان هي تطرى معايا بسرعه. حطيت البطاطا وبظبط هنا البرنامج، بصوا بظبط البرامج بتاعتها، هي طبعا تاتش فبتتحكمي انت باللمس فيها. درجة حرارة براحتك، درجة حرارة 200 اسفة، الوقت براحتك، يعني هنا عملتها درجة حرارة 200 على 50 دقيقة. تمام. ساعة ل10 دقايق، وظبطتها على برنامج الخبز. تمام. بعدين انا عملت اللي هو يعني اللي هو قفلت البرنامج ورحت فتحته من تاني، فدرجة الحرارة اتلخبطت معايا. ساعات كده بتوه فيها يعني، بتلخبط، بس انا عامة خلاص حفظتها وحفظت البرامج بتاعتها. المهم ان هي كده شغالة، بطفي اللمبة عشان ما استهلكش كهرباء بزيادة، يعني مش ملهاش اي 30 لازمة. طفيت اللمبة وسبتها كده مع نفسها وانا بحضر الاكل.
لا بتعمل حرارة ولا بتسخن المكان ولا اي حاجة خالص ولا بتعمل صوت، مع نفسها كده بتشوي البطاطا وانا بكون بحضر اكل بعمل اي حاجة تاني. شايفين البطاطا بدأت تدبل شوية، لما بفتحها اشوفها وارجع ادخلها تاني بتنور معايا فبطفي اللمبة. كنت حاطة هنا مية على النار تغلي، حاطة فيها حبهان طبعا بكسره كده بفتحه عشان تطلع نكهته وريحته في الشوربة، وحط ورق لورا. انا مخلصه على فكره بهارات، عايزه ان شاء الله اجيب المنكهات اللي هي زي اسمه اللورا والحبهان وفلفل مطحون فلفل اسمر والكلام ده. ناس كتير نصحتني ام يوسف بلاش البهارات او التوابل المطحونه، بتبقى فيها تراب وبتبقى مش عارفه هما مجففينها ازاي وبتتعرض لحشرات وكده يعني. وصراحه وجعتولي بطني من الكلام اللي سمعته على على البهارات اللي بنشتريها مطحونه جاهزه. بس ما باليد حيله، هعمل ايه؟ ما عنديش مطحنه توابل. لما بكون عندي توابل صحيحه زي الفلفل الاسمر والكمون والحاجات دي كلها، لا اما ببعت عند اختي تطحنهم لي، لا اما ببعت عند واحده جارتي تطحنهم لي. وانا بصراحه ما بحبش اتجل على حد، يعني لو طلبت من حد مصلحه يقضيها لي مره واحده استحاله، ومن عاشر المستحيلات ان انا اطلبها تاني. ده انا اصلا اول مره بطلبها ببقى محرجه ومكسوفه، مع اني انا العكس لما حد بيطلب مني حاجه اعملها ببقى في قمه فرحتي وسعادتي يعني، فاهمين؟ بس يعني مش عارف، سبحان الله. فالمهم ما بحبش اسجل على حد، ولسه ان شاء الله باذن الله عايزه اشوف يعني ربنا ييسر كده شويه واشتري مطحنه باذن الله تعالى. هنعمل ايه النهارده؟ نعمل فراخ وهنعمل بطاطس وهنعمل ملوخيه ناشفه، لنا فتره ما عملناش ملوخيه ناشفه، بنعمل ملوخيه خضراء. بصوا استعملت كل كمية الملوخية اللي أنا كنت مفرزاها، كمية الملوخية كنت مفرزاها كتيرة والله العظيم، كلها استعملتها. ده بسبب الاستسهال، إن أنا بستسهل. على فكرة ببقى شايفة الراجل بيدور يعني بيبيع داير كده على الباب بيبيع ملوخية خضرة، بكسل أبعت أشتري ولسه هجرطف وأخرط والكلام ده، فأطلع كيس من الفريزر واستعمله على طول. عايزه اعمل شويه قبل الملوخيه ما تخلص خلاص يعني، فقلت اعمل شويه ان شاء الله تاني افرسهم. اللهم صل على سيدنا النبي. وخلصت توم مفروم من اللي عندي في الفريزر، فكل ما اطبخ بضطر ان انا افصص توم واهرسه. فبرضه عايزه كده ان شاء الله اجيب التوم اللي عندي اللي انا كنت مجمعاهم على السطوح وافصصهم كلهم. انا بقول عليهم افصصهم، في ناس تقول افصفصهم على فكره كل واحد ليه كلامه وليه طريقته كده. لان عندي رد تقول افصفص لك توم، اقول لها اسمه افصصه، تقول لا افصفصه، فمش هنختلف مع بعض كتير. المهم انا هنا بفصص التوم علشان اعمل الطشه بتاعه البطاطس والملوخيه وكده، فهرسه بالمره. برضه انا ما عادش عندي الهون اللي هو او المهراس او الهون اللي بنعمل فيه التوم، فانا عندي البديل ليه اللي هو المفرمه بتاعت التوم دي او هراسه التوم دي، تحفه بصراحه ومريحه كده ومنجزه. هتشوفوها معايا دلوقتي وانا بفرم كميه التوم دي كلها، يا دوبك بس بحط البلانشه كده بس وبفرم او بهرس عليه، والتوم بيتجمع فيها يعني، عارفين مش بتتنطور ولا التوم بيطير يمين ولا شمال، كله بيتجمع فيها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صلوا كده على سيدنا الحبيب المصطفى. وقولوا لي عاملين ايه في المناهج الجديدة اللي اتضافت للطلبة دي؟ الواحد تايه معاهم، مش عارف ايه الدنيا، مش عارف يبدأ معاهم منين. تمام، دلوقتي كل المدرسين محتاجة ان انت تدي دروس خاصة علشان المدرس يشرح للطالب الدروس اللي انت في البيت مش هتعرفي تشرحها له، لان المناهج اتغيرت. فالله المستعان، الواحد مش عارف هيلاحق على ايه ولا ايه. على فكرة انا لسه ما اتصدمتش بالمنهج بتاع محمود ورودي، لان لسه ما استلمتلهمش الكتب. لسه ان شاء الله باذن الله تعالى عندهم في المعهد الازهر يعني، لسه مش تقريبا كده ان شاء الله الاسبوع الجاي هيبقى ميعاد سداد المصاريف بتاعه الكتب، بنروح ندفعها في البريد وبعدين بيسلموا، يعني غير المدارس العاديه. المدارس العاديه بيسلموهم الكتب على طول، لكن الازهر بتدفعي الاول وبعدين تستلمي. فهم الاسبوع الجاي ان شاء الله باذن الله ربنا ييسر كده ويقدرني كده ويخليهم يدفعوا مصاريف الكتب واستلمها لهم علشان نشوف ايه ونتفاجئ مع بعض بالمناهج بتاعتهم. بس الازهر هو مواد عاديه خالص زي المدارس بتاعه الاولاد المدارس الحكومي، بس هو فيه قران شويه يعني، ملزمين بحفظ سور قران. عندي رودي دلوقتي بتحفظ في سورة الحديد، تمام، فبحفظ معاها يعني. هو حلو في كده ان انت بتراجعي لابنك او بنتك وبتحفظيهم، بتحفظي معاهم او بتراجعي معاهم او بتسترجعي لو في بعض الصور والايات انت حافظاها بس نسياها او بتلخبطي فيها، فانت بتعيدي كده او بتعملي مراجعة لنفسك.
فدي الحاجه الحلوه والله، ان انت بتراجعي مع اولادك وبتحفظي معاهم، وفي صور طبعا مش حافظينها فبنحفظها معاهم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صلوا كده على سيدنا النبي عليه افضل الصلاه والسلام. ومش هقولكوا لو مكملين معايا الفيديو، لان انا متاكده ان انتم مكملين الفيديو وما شاء الله اللهم بارك اللهم بارك. بيظهر معايا في الاحصائيات ان ما شاء الله بنسبه كبيره منكم يعني بتشاهدوا الفيديو للاخر، نسبه كبيره خالص منكم بتشاهدوا معايا الفيديوهات للاخر او 3/4 الفيديو، فما شاء الله اللهم بارك. فرحتوني وطمنتوني ان انا ما بكونش وحدي، ما بكلمش نفسي. اللهم صل على سيدنا النبي. قولوا لي يا بنات، بتنظموا وقتكم ازاي مع اولادكم؟ لان صحيان الولاد بدري ويرجعوا يدوبك يتغدوا ويقعدوا شويه لو في واجب هيكتبوه او كده، وتلاقي ميعاد الدروس بدات، الحصص بدات. تمام. وطبعا الحصص والدروس انت مش بتحدديها بمزاجك، المدرس هو اللي بيحدد، لانه بيبقى عامل مجموعات، فبيبقى عاطي كل مجموعه في وقت معين. فلو الولاد بيروحوا الدروس بيرجعوا على مثلا يذاكروا الدرس او يكتبوا الواجب بتاع المدرس، وفي نفس الوقت لو في مراجعة او حفظ بتاع المدرسة، فيدوبك يتعشوا ويكتبوا الواجب وتلاقيهم انفصلوا كده وناموا. انا بحس ان العيال بقت في دوامة، يعني بحس العيال دلوقتي بقوا مطحون ما بين دروس خاصة، ما بين مذاكرة المدارس، ما بين مذاكرة المدرس، ما بين الواجب اللي بياخدوه في المدرسة، ما بين الواجب بتاع المدرس الخاص. حاسة ان العيل يعيني منهم في دوامة، مطحون. وزي ما هو مطحون من ناحية، يعني اهله او مامته معاه في البيت مطحونة وبزيادة كمان. لو بتمشي اولادك يروحوا المدرسه تبقى عايزه كده، يعني هتعيطي كده وتنامي لك ساعه، بس عايزه تقومي تحضري، ترتبي عندك غسيل، عندك تحضير اكل، الكلام ده كله. ومجرد ما يجوا المدرسه استلمي بقى، اللي بيحكي على يومه، واللي بيتخانق، واللي بيدور على كراسته، واللي بيدور على كتابه، واللي عايز تحضري له تغديه او تعملي له اي حاجه عشان يروح الحصه. بحس برضو ان الام مطحونه زي الطالب واكتر. انا نفسي المدارس اغمض عيني وفتح عيني لما المدارس خلصت. اي نعم، ده بيسرع في عمرنا وعمر ولادنا، بيكبروا بسرعة واحنا بنكبر معاهم، بس الواحد من الضغط اللي هو فيه نفسه المدارس تخلص بسرعة. الله المستعان. ربنا يوفقكم يا رب، ونشوفهم احسن حاجة في الدنيا، ويعيننا ويجونا عليهم ويرزقنا برزقهم، اللهم امين. عملت يا بنات البطاطس، وعملت ملوخية، وعملت شوية شوربة شوفان. عندي محمود ورودي بيحبوها، بس بيحبوها بيضة، ما بيحبوش لما اكون حاطه لها صلصه او عاملاها اللي هي شوربه شوفان اللي لونها احمر، بيحبوها بيضة كده. تمام. اللهم صل على سيدنا النبي. خلاص الواحد في الانجاز اهو، خلاص هينجز كده وخلص تحضير الاكل بسرعه بسرعه. الاكل ده عندي اسهل واسرع من الاكل الشعبي. عارفين لما تكون عامله اكل حرش كده وعامله كذا صنف واكل شعبي وبتاع، وتجلي بطاطس وبتنجان وتحضري فول وتعملي مش عارفه ايه، بحس ان بياخد وقت ومواعين ووقفه كتير في المطبخ اكتر من ده الاكل الطبيخ يعني. والاكل ده لا، ده انا بحس ان هو سهل، انا ممكن اعمله في اقل من نص ساعه اكون مخلصه الدنيا دي كلها. والشتاء داخل والاكل ده مطلوب، هو ده الاكل اللي يدفي بصراحه. اللهم صل على سيدنا الحبيب المصطفى. زودت الملوخيه اللي هي، بصي الاسم ملوخيه ناشفه، لكن والله كلون وقوام كانها ملوخيه خضراء، وده لان انا بحط الملوخيه بزودها شويه شوربه صغيرين، وبسيبها كده تربط مع نفسها وتتجل، وبعدين ازودها بقى تطلع معايا ليها عرق كده وحلوه زي الملوخيه الخضراء بالظبط. والشوربه اديتها برضو تجليبه كده على النار، وازود لها البهارات بتاعتها، بهارات الشوربه، وخلاص اطفى عليها. والحله بقى اللي انا هعمل فيها الرز بحمر فيها الفراخ، عشان لما بحمر في طاسه او في يعني مجلاه وكده مفتوحه بتطرطش لي على السيراميك اللي ورا المطبخ ده، اللي ورا البوتاجاز وعلى الرخام، والدنيا بتطرطش زيت وبتلسوع. فبحمر اللهم صل على سيدنا النبي، في اسمها ايه، في الحله دي ما بتطرطش معايا وبسرعه كده. بعمل هنا كمان طشه للملوخيه من التوم اللي انا كنت هرساه كنت فرمده، كنت شايله منه كده معلقه علشان خاطر ايه، اعمل طشه الملوخيه. خلاص كده حمرت دول، هطلعهم واحمر التانيين. ريحه الاكل ده مع الولاد وهم راجعين من المدرسه يعني هم بتجوعهم. يمكن انا عشان بطبخ، او احنا عامه الستات عشان بتطبخي وريحه الاكل معاكي وكده وشماها مش بتحسي بحلاوتها، لكن هم يطلعوا كده الله ريحه اكل حلو، ريحه طشه، ريحه اكل حلو، عارفين يرجعوك بذكرياتك لزمان لما كنت ترجعي من المدرسه تلاقي الاكل جاهز، مش انت دلوقتي اللي مسؤوله عن تحضير اكل. الايام بتعدي بسرعه، عشان كده بقول لكم الواحد على قد ما نفسه السنه الدراسيه تخلص، على قد ما زعلان ان العمر بيعدي بسرعه.
يعني من كام سنة كنا احنا في مدارس وبنرجع نلاقي اهالينا عاملين لنا اكل وعايزين ناكل ونتأمر ونتنطر فيهم، تعبانين مصدعين من المدرسة عايزين نكتب الواجب. لا دلوقتي احنا بنعيد القارة بتاعت اهالينا، احنا اللي بنحضر وبنأكل وبندلع وبنهنن، وهم ايه يعني اللي هم عايشين في دور الطلبة. بس هم فعلا كتر خيرهم. خلصت الاكل والبطاطا كمان خلصت معايا، كان على فكرة عدى عليها الوقت بتاعها خلصت وكنت زودت لها الوقت. شايفين ما شاء الله اللهم بارك اللهم بارك، عاملة زي الزبدة ومستوية. وبصوا بفتحها بايدي اهو والكمية كلها، بس طبعا الكمية ايه هي كشت كده، شايفين بتنزل عسل كأنك شويها في فرن الغاز. ما شاء الله كوباية الماء اللي كنت حطاها اتبخرت. خلصت كده فتحت البطاطا يا بنات اوريكم كده طريقة حلوة، خاصة مع البطاطا الصفرا عشان بتبقى مش مسكرة. فتحت البطاطا وهي سخنة كده، حطيت لها معلقة سكر وحطيت لها رشة من جوز الهند، وتحفة تاكلي احلى بطاطا مشوية. ما شاء الله اللهم بارك. ايه رأيكم؟ اهو يعني فكرة حلوة تعمليها لولادك خاصة في الشتاء، يعني بطاطا بتدفي ومغذية، بتاكليها كده بالشوكة يعني او تقشريها عادي، بس اسهل لما بتاكليها كده بالشوكة. ما شاء الله عليها. لو عندك تحطي مكعب زبدة كده، حتة سمنة بلدي كده فيها، ده لو ولادك بيحبوا الاكل الدسم، لكن انا ولادي ما بيحبوش ريحة السمنة البلدي في الاكل او في الحياة اللي زي كده. اللهم صل على سيدنا النبي. الرز خلاص بيتردد، كل حاجة كنت خلصتها، يعني كل حاجة كانت استوت. هنا كنت بوريكم تاني، عايزة فرحانة بيها. فعايزة اوريكم ان ما شاء الله كلها استوت اهو. بصوا كلها زي الزبدة والله، ما الكبيرة والصغيرة يعني، واللي فوق واللي تحت كله استوى في وقت واحد. هنا الانسه رودي كانت جت من المدرسه وغيرت هدومها، بتقول عايزين ناكل، قلت لها حاضر. كانت غيرت هدومها وبتملى ازازه الميه اللي بتاخدها معاها اول ما تيجي من المدرسه على طول تغسلها وتروح حطها في التلاجة دول عشان ما انساهاش. بس وجات لي منى ما تخلصي وتحضري الاكل، وكنا